نتابعو، دخلنا واحد ال système جديد اللي غادي نسميوه système de coordonnées، اللي سميتو système de coordonnées cylindrique. معرفتش يبان لكم ستيل ولا لا. المهم cylindrique. عندنا في le système، les systèmes كاملين، الا بغيتي تخدمهم مزيان خاصك تعرف les plans، خاصك تكون مزيان في les plans، عارف شنو كدير في les plans ديالك في الفضاء، dans l'espace. خاصنا نعرفو هاد le plan هذا دابا كيفاش مرسوم. حنا خدينا، خاصنا نعرفو اولا les variables indépendantes اللي هما rho، E phi، E z. هادو les variables indépendantes، ça veut dire يعني المتغيرات اللي غادي نحتاجو. هادو اسماء جديده، كنا كنعرفو x و y و z، دابا ولا عندنا phi، ولا عندنا rho و phi و z. في la base اللي غادي، la base اللي هي la base rho، E phi، E z او لا k. هادي la base الجديدة ديالنا. كيف قلت لكم، يعني علاش ولفتكم هذيك E x و y و z؟ لان غادي نجيو E phi و rho و phi و z اخرى باش نعقلو عليهم مزيان. z هو هذا، y هو هذا، x هو هذا. نمثل لكم بالستيلويات، يعني ما كاينش فرق، هذا تغيير ما كاينش فرق، تيدور ما كاينش فرق، ما عندناش مشكل. هذا y، ها كيفاش خاصكم تشوفوه، هذا y، هذا x، هذا z، صافي ما كاينش مشكل. هذا z، هذا x، هذا y، يعني في le plan. المهم هذا متعامد مع هذا، هذا متعامد مع هذا، كلشي متعامد. دابا غادي avancer شويه. عندنا O M، ها O، ها M، grand M. بحال درنا واحد الاسقاط ديالها على le plan. Le plan اللي خاصكم تشوفوه بحال واحد الورقه، هذا هو le plan، هذا هو le plan x y، وهنا جا z، جا z تا هو plan، ياك؟ خاصكم هادشي شوية l'imagination مزيانه في الميكانيك. عندنا دابا هذا هكا، خاصنا دابا نركزو مزيان، تبعو معايا. عندنا O M، عندنا m petit m، الاسقاط ديال M اللي في ال plan z y، الاسقاط ديالها على le plan اللي هو لتحت، اللي هو x، اللي هو x y، اللي هو هاز le plan الاخر. دابا نتابعو نكملو. الا شفتو في الحيوطه غادي يبان لكم داكشي مزيان. تشوفوا العمود، يعني ال plan ديالنا هو لتحت وداكشي اللي واقف هو z. خاصكم t'imaginer شويه. عندنا O x، عندنا O M. الا دخلنا علاقة شارل غادي تكون عندنا O petit m plus petit m M، ياك؟ عندنا باش نوضحو اكثر، في هذاك اللي داك m صغيره، الاسقاط ديال M كبيرة على le plan، الا ربطناها بجوج غادي نسميو ديك المسافة هذه كامله، هذا المستقيم كامل نسميوه rho. يعني عندنا هنا حنا اللي هي rho، كنا تنديرو x i، ياك؟ لان x هو هذا و i هي هادي، بحال المتجهه الوحيديه ديالو. غادي نكملو rho E rho، ها هي E rho، rho E rho. يمكن لك ديرها هنا E rho. حنا باش نبينو لك ديك M راه عندها واحد ال base، حتى هي عندها واحد ال base، E rho، E phi، E z. حنا جايين ما نزربوش كثر. E z، عندنا rho E rho. هاد rho E rho، هاد المستقيم هذا راه dépend بواحد الزاوية. واحد الزاوية اللي ها هي درتها هنا بالزرق هنا، زاوية سميناها phi. غادي حتى هي غادي نبداو دابا نلعبوا بها كمتغير. عندنا واحد الزاوية ها هي اللي هي phi، هي كتحرك، كل ما تحركات كل ما هبطات الاسقاط تتحرك معاها. Phi حتى هي متغير. هادي ما اغلبية ما كديرش، ولكن هاد rho راه dépend de phi. ماشي مهم ديرها هكايا، ولكن نديرو شي ستيلو تيبان، ولكن ماشي مهم، ولكن غير باش تاخدها في بالك. انا درتها باش تاخدها في بالك. راه هاد rho rho حتى هي متغيرة بتغير phi، هكا اوضح. Plus عندنا M grand M. M grand M غادي تعطينا هي Z. هادي راه هي Z اللي سميناها، اللي هي هادي. راه بحال هكا دايرين جوج، يعني راه عندهم نفس القيمه، نفس la valeur. Donc عندنا Z وغادي نضربوها في بحال هنا كيما درنا هنا، غادي نديرو تما في EZ. ها هي EZ حتى هي، ولا في K EZ. دابا لقينا التعبير ديال OM، اللي هو الا لقيتي OM في اي تمرين، لقيتي OM بخير، غادي تهبط على التمرين ب les questions ديالو، غتخلي داك les pièges وداك الشيء. المهم OM c'est très important. دابا لقينا OM، voilà. دابا غادي نشوفو اكثر واحد التبسيطه زوينه. غادي نبسطو هاد le plan هذا اللي غادي يولي لينا، اللي غادي نسميه انا le premier plan important في la base cylindrique، لان غادي يجي واحد deuxième plan important تا هو في la base sphérique، ولكن غادي نشوفو ال premier plan في la base cylindrique اللي خاصو يتحفظ. صافي، ما ناقشوش فيها، نمسحو السبوره ونتابعو. غادي نشوفو دابا le plan اللي قلت لكم important. عندنا OM est égal à rho rho fonction de phi، زعما هاد phi ديما ما غاديش تقولوها، rho rho plus Z EZ. Le plan important هو ناخدو نرسمو بجوج X Y. Le plan ديال قبيله، لا رجعتو الفيديو شويه، كان X جاي لعندي هنا، Y غادي ليه و Z طالع. دابا le plan بحال شديناه وقلبناه هكا، وغادي نشوفو X و Y. صافي، عندنا النقطة اللي عندنا قبيلات في الاسقاط اللي قلت لكم، الاسقاط ديال OM على le plan X Y، يعني petit m اللي هي غتمثل M كبيرة. عندنا هنا O، هنا عندنا EX، ياك؟ EX هي I، باش نكونوا متفقين. EY. OM، OM هي اللي فيها rho. ناخذ نبدلو les couleurs، هي اللي فيها rho. عندنا هنا نمسحو هاد M هادي، O rho، وهاد الزاوية هادي هي phi. وباش نلقاو E phi غير كتمثيل phi، ها هي E phi. ياك؟ الزاوية phi هي هادي نيت مطابقة معاها. هاد le plan هذا c'est important بزاف، مهم جدا باش تكمل في le cylindrique. هذا هو le premier plan important يتحفظ. هذا بغيتي تافونسي مزيان في الميكانيك، يكون عندك شي تمرين فيها cylindrique، في le système cylindrique. دابا علاش نحسبو، علاش تنعرفو cartésien، cylindrique و sphérique؟ يعني كل تمرين وغادي تشوف الطريقة البسيطة في الحل ديالو. حنا باش نبسطو التمارين خاصنا نعرفو les systèmes de coordonnées اللي هما غادي يبسطو لنا داك التمرين. ماشي يعني يمكن يخرج بطريقة اخرى، ولكن الطريقة غادي تاخذ لينا تقريبا جوج وراق، انما بهذا غادي تخرج لينا داكشي بسيط. غادي نتابعو. دابا عندنا، دابا خاصنا نجبدو les relations entre ال cartésien و cylindrique و cylindrique cartésien. انا غادي نقول لكم كيفاش. عندنا هادي كيف بحال كيف كنا تنخدمو في ال bac ال mécanique. هادي هي y، ها هي، هادي هي x، ياك؟ هادي هي x، حتى هادي x، هادي y. عندنا اول حاجة غنبداو بها، هادي زاوية قائمة هنا. عندنا دابا rho au carré، هذا الوتر، ياك؟ بفيتاغورس الوتر rho carré هي y carré plus x carré. مبرهنات فيتاغورس معروفة، يعني rho جذر x carré plus y carré. Donc لقينا دابا حنا الهدف ديالنا شنو هو؟ هو rho، ياك؟ Les variables rho، phi و z، ياك؟ En fonction de x، y، z. وغادي نشوفو عاوتاني العكس. دابا عندنا لقينا rho، ياك؟ دابا خاصنا نلقاو phi. غنشوفو الطريقة باش نلقاو phi. Phi عندنا phi هي la tangente de phi. شنو كتعطينا tangente phi؟ Tangente phi هو المقابل على الوتر، مقابل على الوتر x y عفوا sur x. Donc لا بغينا نجبدو phi تندخلو la tangente ديال العكسيه، هو la tangente moins un اللي غادي تبقى لنا phi، تبقى لنا l'arc tangente، عندنا l'arc tangente y sur x، ياك؟ دابا غادي تبقى لينا لقينا phi ولقينا rho، غادي يبقى لينا دابا كيفاش غادي نلقاو هذيك z. Z عندنا z هنا ما دخلش في ال plan. Z راه دابا هنا z تيبقى هو z، لان z ما دخلش عندنا في ال plan. هنا عندنا z égal z. Donc دابا لقينا rho هي x carré plus y carré، لقينا phi الزاوية هي l'arc tangente ديال y moins x، لقينا عاوتاني z هي z. دابا لقينا ال relation ديال rho rho phi، les variables rho، phi و z en fonction، قلنا fonction de x، y و z، ياك؟ دابا هادي هي اللي خاصنا دابا، هادي هي اللي فيها الصعوبات. حنا لقيناها كيفاش فهاد le plan. الا ما كانش هاد le plan ما غادي تجبد حتى حاجه، يعني خاصو يتحفظ عن طريق قلب. دابا غير هادي كملاحظه، غير حيت بسيطة ما عندناش مشكل. Cos phi هو y sur rho y égal à cos phi rho، ياك؟ وعندنا عاوتاني sin phi. اللي هي x sur rho. Donc x égale sin phi rho. عندنا z هي z، طلعوا شوي، z هي z constante. هنا z راه constante. Donc x لقينا دابا x, y و z en fonction de rho, phi و z. دابا لقينا العكس، هادو مهمين جدا. دابا غادي نمرو باش نجبدو les relations ديالنا بطريقه اخرى عاوتاني، باش نعوضو في OM وداكشي، نخدمو بها واحد الخدمه مزيانه. دابا غادي نمرو للمرحله الثانيه اللي هي خاصنا نجبدو E phi، ياك؟ E rho, E phi, E z دلالة E x, E y, E z. خاصنا نجبدو بطريقه، يعني بغيتي نمشيو من هنا لهنا، بغينا نمشيو من هنا لهنا، على حساب. دابا باش نسهلو، دابا باش نربطو la relation entre un système de coordonnées اللي هو cartésien مع système de coordonnées اللي هو cylindrique، وغادي نبسطو اكثر وغادي نشوفو مع sphérique ان شاء الله. دابا حنا بدينا، يلا البديه غادي نتابعو. دابا عندنا E phi. شنو هي E phi؟ E phi متجهه. حنا قرينا V1 égale VI متجهه scalaire i في i عاوتاني متجهه. غادي نديرو نفس الطريقه، les scalaires عندنا هي E rho, E x, E x plus E rho, E y, E y plus E rho, E z, E z. E z عندنا constante، ماشي مشكل. دابا غادي خصنا نلقاو كتابة ديالنا. عندنا E phi, E rho، ها هي E rho مع E x هي cos phi، cos الزاوية اللي بيناتهم E x. هنا ما كاينش صعوبة. Plus، هادشي مهم جدا، عندنا E phi، E phi ها هي E phi، E rho، عفوا، E rho ها هي مع E y، هاي هادي E y، هادي E rho. الزاوية، ال cos ديال الزاوية اللي بيناتهم هي cos. شنو الزاوية اللي بيناتهم؟ هي pi sur 2 moins phi. Pi sur 2 هي 90 moins الزاوية phi غادي تعطينا هاد الزاوية هي pi sur 2 moins phi E y، ياك؟ ما درنا والو. هي هنا راه هنا c'est obligatoire نكتبو الكتاب، ماشي obligatoire انما غير كتوضيح. Z E z, E rho E z، هادي صفر، راه واضحه. E rho في E z راه صفر، ما كاينش واحد الزاويه. Donc فين وصلنا؟ هي ça équivaut à، شوفوا شي لون اخر، هي sinus، هي غتبقى لنا cos phi. غتمشي بان هاد ال couleur ولا لا؟ X plus sinus، هادي sinus ديال phi E y. نفس الطريقة خاصنا نلقاو E phi. E phi هي E phi E rho, E rho, E phi E x، عفوا، E x 1 plus E phi E y, E y plus E phi E z. EZ. EZ مع E phi راه ديما صفر. دابا غادي نشوفو الطريقة كيفاش. عندنا E phi، ها هي هادي E phi، E phi في Ex، E phi في Ex ها هي، يعني ال cos ديال الزاوية اللي بيناتهم. الزاوية اللي بيناتهم شحال؟ الزاوية اللي بيناتهم هي pi sur deux، ها هي، هي 90 زائد phi، هي pi sur deux plus phi. نمشيو دقة دقة. في Ex ياك، عاوتاني plus هنا scalaire cos pi sur deux plus phi Ex plus عندنا E phi EY، الزاوية اللي بيناتهم هي ال cos، cos phi. كاين شي صعوبة هنا؟ عندنا هي moins sinus ديال phi Ex plus cos phi EY. نتمنى يكون داكشي وصل مزيان. تبقى لنا EZ. EZ راه قلنا constante، هي EZ. دابا لقينا كخلاصة، خلاصة في هادو معطيات غادي تحطوهم عندكم وكادريوهم حيت مهمين، حيت غادي نلقاو شي حوايج غادي نبقاو نعوضو بهم. E phi هذا ما تيكتبش مزيان، E phi، E phi هي cos phi Ex plus sinus phi EY. E phi هادي اورو cos phi Ex sinus phi EY. E phi هي moins sinus phi Ex plus cos phi EY. تبان لي داكشي واضح. EZ هي EZ. هنا علاش بينا في الاول ان ال cosinus راه directeur؟ باش غادي نديرو هاد الخدمه. E phi عندنا E phi هادي، هذا هو التعريف اللي سبق لينا درناه. V هي VI في I ياك، في I plus تا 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 تا، هذا لقيناه، هذا هي X ياك. راه نفس الطريقه اللي درنا، نفس الطريقه اللي درنا، تبعنا المنهج. هنا عندنا جوج متجهات، تنديرو ضروري ال cos اللي بيناتهم، cos الزاويه اللي بيناتهم. حنا على حساب le plan راه شرحت لكم كيفاش. نتمنى يكون le plan تيبان مزيان، الا ما بانش مزيان علمونا نحطوه لكم تحت الفيديو. Le plan c'est important، المهم خاصك تكتسبو مزيان، خاصك تخدم به. C'est le premier plan important، خاصك تكتسبو تخدم به في la base cylindrique خدامين دابا. دابا انتهينا من هاد الخلاصات، دابا غادي نمرو لحاجه اخرى. شفنا دابا، شفنا قبل قليل E rho E phi EZ دلالة Ex Ey Ez. دابا غادي نشوفو العكس، Ex Ey Ez بدلالة E rho E phi Ez ياك. عندنا باش نبسطو اكثر، حيت راه نفس الطريقه غادي نداولوها صافي. يعني غادي نحط لكم هادو هنايا، هادو غير la recherche تقدروا ديروهم. عندنا cos phi، cos phi E phi E rho. راه وريتكم la définition باش بلا ما نضيعو الوقت في la vidéo. اللي بانت لي شي حاجه مبهمه يراسلنا. Sinus phi E phi moins، كاين واحد moins هنا، Ey هي sinus phi. Rho ici plus cos phi E phi. EZ, EZ ne dépend pas avec rho. EZ ne dépend pas avec rho. المهم EZ راه ديما constante.